السلام عليكم في حلقة جديدة في قناة اليوتيوب في HSI. اليوم عندنا محمد الحسيني بيشرح لنا عن السيارة هذه فورد F1 البروجكت اللي شغالين عليه. مثل ما تشوفون عندنا هذا البروجكت F1 موديل 50. البروجكت اللي عندنا بعد هذا شبه جاهز موديل 53. مثل ما تشوفون شغالين عليهم كايوتي سواب كامل من الماكينة جن 3 2019 جير 10R 80 سواب كامل مع جميع الملحقات. السلام عليكم يا ربع. نفس ما قال لكم اخونا ناصر، هذه الماكينه اللي هي الجن 3 غير الاوتو 10R. طبعا الجن 3 تختلف عن الجن 2 وايد امور، من ضمنها الدايركت والبورت انجكشن دبل انجكتر 16 انجكتر للماكينه هذه. والفرق عندنا بعد بكمبريشن الماكينه 12 الموديل الجديد من 18 وانت طالع صار 12، القديم كان 11 والاف 150 10.5. دائما نحن في السواب نبدل السسبنشن اللي قدام كامل. ففي الموتر هذا والموتر الثاني بدلنا بالاندبندنت فرونت سسبنشن من شركه هيتس. طبعا نحن نبدله بسيستم ماستانج 2. السيستم هذا طبعا يستخدم الراك بنيان الخاص بالموستنج 2005 وبنعرض لكم اياه الحين. مثل ما تشوفون هذا هو السسبنشن اللي قدام من شركة هيتس، سسبنشن كامل ماستانج 2 IFS. نحن نبدل فيه كل شيء من تحت، افضل يكون حق السواب. بالعادة يجيك السيستم يا اما كويل اوفر يا اما السيستم العادي اللي هو الكويل والسسبنشن مثل ما تشوفون. وهذه هي البريكات الابجريدد. الراك بنيان يكون نظام الموستنج 2004 2001. طبعا هذا يكون افضل واسهل حق السواب. نسوي له بعدين من الستيرنج راك ستيرنج كولوم، بعدين نجهز له الوصله ما بينهم. شباب راح نتكلم بشكل سريع عن بعض قطع السواب اللي تحتاجها بالسواب اللي تختصر وايد امور عليك. منها قطع اللي هي اللي تجيك الادابتر والبولي من شركه باور باي ذا اور. الموديلات نفس ما قال اخوي ناصر، الموديلات الجديده من 11 وانت طالع الستيرنج الكتروني. فانت محتاج تبسط البروجكت، ترجع الستيرنج اللي هو الباور ستيرنج بالفلويد. ف باور باي ذا اور عندهم كيت كامل تحويله ادابتر، تركب ستيرنج اللي هو الباور ستيرنج للموستنج من 2004 1 والموديلات هذه. ونفس الموضوع الدينامو من فورورد يروح باكورد. ويكون الكيت جدا جدا بسيط. البروجكت حالات لما يكون بسيط وسمبل وما في وايد امور معقده. طبعا هاي ضفيره، في ضفيره البودي وفي ضفيره الماكينه اللي هي من فورد ريسنج. راح يكون كمبيوتر الفورد ريسنج. الضفيره بتكون كامله، الكمبيوتر، دعسه البيدل، عندك الضفيره واصل للجير. فالضفيره تكون كامله للماكينه. ونحن ضفنا هني ضفيره البادي. في ضفيره ثانيه اللي هي بتكون خاصه للبادي من الاكسسوارات، الليتات، الراديو، المسجل والامور هذه ان شاء الله. كل سواب محتاج بريك سيستم، هذا الكلام ما في اي نقاش. سياره على موديلها كانت كم حصان؟ يمكن اخوي ناصر 100 حصان اقل 50 حصان بهالحدود يعني. حاليا على الانجن 460 الجن 3. فانت تستعمل بريك الوكاله ما راح توقف الا الدوار الثاني، فمحتاج بريك سيستم كامل. طبعا هنا استعملنا نحن شركه ويلوود الهيدروليك. مثل ما تشوفون احنا طبعا هنا بطلنا كل الفندرات اللي موجوده. طالبين فندرات فايبر جلاس. اهم شيء الوزن، خف وزن اخوي. وهنا لان احنا بدلنا الديفريشن مثل ما تشوفون، فنحتاج مثلا نقص هنا مكان عشان يكون هنا التاير داخل. كعرض كم بتركب التاير ناصر؟ قلنا 300 اكثر 325. طبعا مثل ما تشوفون السياره بعدها ما صبغت في المراحل الاساسيه. من داخل
نحتاج نسوي فابريكيشن حق مكان للجير. مقبره داخل. لحد الحين الشغل مو مخلص. لا فادنا شوف الوايرنج البروجكت والله متعب. فنحتاج نسوي مكان حق الجير هنا، لان الجير التنار ال80 اكبر عن جير الوكاله اللي كان عليه تقريبا 3 سبيد 4 سبيد مانيوال. مثل ما تشوفون هنا سيستم الستيرنج بعد يتغير بالكامل، كله بيكون الشغل فابريكيشن. الدعسه من نفس ما قال اخوي محمد، الديزاين بعدين الحين دعسه الكترونيه نفس الموستنج. الحين رفعنا الموتر على فوق وبنعرض لكم الاشياء اللي موجوده تحت. اول شيء نحن هنا عندنا الفيول تانك كاستم حطيناه في هذا المكان. طبعا احتاجنا نحن نعدل مكان الفيول تانك لان احنا بدلنا الدفريشن. جدا مهم نحن نبدل الدفريشن، لان الدفريشن الوكاله تقريبا كان ما راح يتحمل، يعني ما راح يتحمل سوبر توربو، ما راح يتحمل. طبعا السيستم نحن نبدله بالكامل من سيستم الريش لسيستم الكويل اوفر مثل ما تشوفون هنا مع الفور لينكس. هذيل هم الفور لينكس ديفرنشال موستنج 8.8 مثل ما تشوفون الفور لينك هذيله، واللي هنا ديفريشن 8.8. طبعا هذا مجدد ديفريشن بالكامل. وان شاء الله بعد ما نخلص من تركيب الجير بنحتاج درايف شافت كاستم. طبعا يا شباب مثل ما قلنا لكم الجير راح يكون اللي هو ال 10 سبيد يعني للسياره استعمال شارع حدود 1000 1100. انا افضل وجهه نظري اشوفه ممتاز جدا. استعمال شارع الموتور بيكون 10 غيار، يعني جير جبار جدا غني عن التعريف. طبعا بالاف 100 موديل 50 لما تتركب جير 10 غيار طبعا ما عندك اي مساحه، تنجبر انك شغل موديفايد يعني وقص ولحام والشغلات هذه، بحيث ان الجير يركب. الجير فيه عرض كبير، ف يعني يمديك لازم تقص وتعدل على اساس ان تركب الجير. طبعا الشافت حتى لازم يعني القص هذا والتعديل عشان الشافت اللي يمر بهذه المنطقه. طبعا احنا شغالين على بروجكتين نفس النوع في نفس الوقت. هذا البروجكت الاول F100 1953، الثاني F100 او F1 1950. حاليا وين وصلنا بالبروجكت؟ طبعا ركبنا الماكينه، السسبنشن ركبنا، ولكن في بعض الاماكن محتاجه الى اللحام ولحد الحين يعني بعدنا ما كملناها. توصيل الكهرباء لداخل نفس ما قلنا حاليا نوصل كل شيء، بحيث انه لو احتاج انه نفتح هول في البودي نقص شغله ما راح نتلعوز، يعني بعد ما تكون سياره مصبوغه ونرد ونفتح ونعدل مره ثانيه. نخلص من شغلنا الحين، الماكينه 100%، الجير 100%، الوايرنج توصيل الوايرنج كل شيء 100%. بعدها نروح لمرحله التشغيل، نشغل السياره، اشتغلت اوكي، الفيول سيستم اوكي، راح نرجع ونبطل كل هذا الشغل اللي شفتوه. صور الوايرنج عشان الناس تعرف شو اللي راح نبطل. راح نبطل كل هذا الشغل ونرجع مره ثانيه ونوصل، بحيث ان السياره تروح للصبغ. يهمنا جدا ان السياره تروح للصبغ بدون اي قطعه، يعني حتى الديفرنشال نبطله وننزله، بحيث ان الصباغ ياخذ راحته. يعني البوستر البريك راح يتبطل تحت محتاج صبغ، مش يعني ما نبغى نصبغ السياره والقطع راكبه. طبعا هذا السيت اب حق استخدام يومي ان شاء الله، يكون فيه مكيف، باور ستيرنج، سيستم ستيريو، سيت اب كامل من ناحيه الماكينه، استخدام يومي بدون مشاكل. اكره الباور ستيرنج، هذا هو ما يحب. انا الباور ستيرنج ما احبه والمكيف الغي. لكن الشباب قالوا زي الصيف، عندنا الحين الصيف. انا افضل حوالي السباق. زين محمد يقول اركب سباق، ايش رايكم؟ والله ضروري على هذا الجير يا اخوي ناصر. 10 غيار بالسبر ما تغمض عينك وتفتح الا التسارع وصل يعني السرعه 200. كم توقع كم كيلو هذا؟ الموتر كامل؟ ايه اتوقع 1100 راح يكون تقريبا، او 1100 بالكثير، يعني لانه عندك بيك اب يعني ما في شيء فاضي. هذا وزن الفوكس تقريبا. اولموست. راح نقيسه بعد ما تجهز السياره.
عندنا الميزان راح نقيس وتوزيع الوزن ضرورية. طبعا الفلتر مؤقت اللي اخترناه اللي هو الجي ال تي في 90 ديجري. فالمساحة قدام ما عندنا مساحة، يعني راح يكون موجود نركب هنا الراديتر وترانسميشن كولر وامور ثانية يعني اللي هي خزان الماء والامور هذه. 90 ديجري اللي هو الجي ال تي راح يكون طالع من الفندر، راح يكون له بوكس خاص بحيث انه ما يسحب غبار او اي شيء ثاني، ويكون نفس الوقت هواء بارد يدخل السيارة افضل من المكان هذا. راح يكون المكان جدا بارد، يعني سحب الهواء راح يكون بارد. طبعا في غلطة دائما يغلطون فيها الشباب، اول شيء يختارون الرنقات والتواير. طبعا هذه مشكلة، لانك في النهاية تبي تبدل السسبنشن، بتبدل كل شيء. لازم اول شيء تخلص من الموتور كامل وتشوف كيف القياسات، بعدين تختار التاير والرنق الصح اللي يناسب موتورك. طبعا من ضمن القطع اللي حاليا راح نجهز لها مكان للتركيب، راح يكون ان شاء الله بالواجهة القدام اللي هو الترانسميشن اويل كولر. طبعا التن ار بالوكالة يكون في كولر للتبريد، بس شكله يعني وتبريده ما راح يكون 100%. وما حصلنا راديتر جاهز للسيارة، ف عندنا كستم، سوينا راديتر كستم، خذنا القياسات، فتحات ال50 وين كانت عدلنا عليها، بس يعني خذنا ما شاء الله وحجم كبير يعني. تقدر تقول مستطيل بس فيه ثكنس شوي، وعسب سعة الماء يساعدنا في التبريد. الموديل القديم كان الراديتر جدا تعبان ما ينفع نستعمله. طبعا مثل ما تشوفون نحن بعدنا في بدايات هذا البروجكت، نباكم تشاركونا في البروجكت هذا وفي القرارات اللي بناخذها في البروجكت. شو رايكم؟ شو نصبغ لون السيارة؟ اسود. انا اقول سيلفر زين، انتم شو رايكم؟ بنشوف التعليقات، واكثر شيء تكتبونه ان شاء الله بنصبغ الموتور. اللي حاب يسوي بروجكت اف 100 في شيء حلو بخصوص الهيدرز ما يحتاج تطلب كاستم او شركه خاصه. هيدرز اللي الموستنج ال 2013 14 حتى ال 15 يركب عندك فت، لان عندك مساحه جدا كبيره تحت، فتقدر تستعمل هيدرز الموستنج امورك طيبه مع الاكس بايب. شباب انا جيت الجراج حصلت هذا يا سنة. شو موضوع هذا؟ ان شاء الله لما يجي البروجكت مو محصل كرسي انت؟ مربط نفسه اي فيلم هذا في ناس. مو محصل كرسي انت؟ اي فيلم قلت الكراسي في الجراج؟ ويربطونه قدام ويدق بالجيتار شو اسمه الفيلم تذكره؟ ما يا جماعة هذا عايش دور فيلم ماد ماكس. ماد ماكس ما عندهم كمبيوترات هنا. شوف من يجهز البروجكت نحط الجابر قدام نربطه. ايه ماد ماكس ترى. وربطه بالواجهه مره. بس اخوي هذا اللي عندهم نفس الموتور.